وكأنني أرى أبا بكر الصديق رضي الله عنه لم تفوته الركعة الأولى خلف رسول الله يوم واحد، إنه ما فوت ولا ركعة، مسنتر مع الرسول صلى الله عليه وسلم، جالس معه ما يفارقه. يوم من الأيام تأخر عن الصلاة وكادت أن تفوته الركعة الأولى، فأدرك الركعة، وبينما وهو راكع قال الحمد لله لأنه أدركه. وفي تلك اللحظة بنفس الوقت وهو راكع الرسول نزل عليه الوحي، فأخبره الوحي أن الله تعالى سمع حمد أبو بكر الصديق، فرفع الرسول من الركوع وقال سمع الله لمن حمده. فاحتاروا الصحابة، شيء جديد عليهم، ولكن أبو بكر درى أنه هو المقصود، فردد قائلا ربنا ولك الحمد، فأصبحت سنة إلى يوم القيامة. أنتم من تسمعون الاسم بس تحسون فيه هيبة مو طبيعية، خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر.